بس يلا الحمد لله طبينا بالحاوية بس ما متنا. لك لهون النحس لحقوني. لك انا اليوم لازم اتجوز. لك هذا اليوم اللي انا لازم اثبت فيه للعالم انه انا مالي منحوس. لهون اللي حول النحس. انا شلون بدي افتح الباب؟ اليوم ما راح اخلي شيء يوقف وشي ابدا. اليوم ما راح اخلي شيء يوقف بوجهي، بدي اروح اخذ بنت اللي بحبها. العمل هون وصل نحس، خلص بتعمل. الو، ايه ايه ابو السيك، ايه روحي، فصلوني من الشغل؟ عن جد؟ لك حتى راتب ما يعطوني؟ لك ابو السيك انت بتعرف شو عم تحكي؟ لك انا بينخرب بيتي. لك عن جد عم تحكي انت؟ لك حتى راتب ما بدهم يعطوني؟ لك لهون النحس وصل. العمى على النحس. العمى انا هلا شلون بدي اطلع على البيت؟ ضيعت المفتاح. اهلي غير هدول. معلم زكاتك طالعني على البيت. اليوم لازم اتغلب على النحس وما اخلي شيء يوقف بوجهي. هون هون معلم، الله يعطيك العافية، نزلني. الحمد لله بعد كل شيء صار معي اليوم الساعة 12، خليني اكمل كوي القميص بس من لحظة. لك هذا القميص اللي ما عندي غيره انحرق، شو بدي اروح انا هلا؟ لك بدي البس رغم كل الظروف اللي صارت معي اليوم، بدي اروح اتجوز.